خلينا سيفيليزاسيون تاع الكراجات هذيك طوروا خليتونا غير في التربوده. السلام عليكم ورحمة الله. الزلف اللاون. اليوم الثلاثاء 11 ماي 2021 اللي يصادف الثلاثاء 116 للحراك الطلابي. نزلت صاعقة على رأس العصابة من جنيف، جات من المفوضية السامية لحقوق الإنسان للأمم المتحدة. نزلت منذ لحظات، يعني جات حتى الطبعة العربية مازال ما خرجت، عندنا الطبعة الفرنسية والإنجليزية. يقولوا في هذا التقرير، هذا التقرير يخص 3 دول: فلسطين المحتلة، برمانيا، والجزائر. يعني هذه ال3 مناطق اللي فيها حقوق الإنسان منتهكة بطريقة مفرطة، ديباسيت توت لي ليميت. الجزائر اليوم راهي ضمن 3 دول في العالم كامل اللي فيها حقوق الإنسان منتهكة. هذه الجزائر الجديدة تاع تبون والعسكر اللي جابوه. درك يقولوا لنا الأيادي الخارجية ويلا نشوفوش من الأمم المتحدة كاين لوبيات أعداء الجزائر يتحرك ليه، ديروا نتوما ثاني لوبيات. المهم واش يجي في هذا التقرير؟ يقول لك التقرير يقول لك نحن منشغلين بالأوضاع في الجزائر، حيث حقوق الحرية، حرية التعبير وحرية الرأي وحرية التجمع السلمي والمشاركة في شؤون العمومية ما زالت عرضة للهجمات. شكون يهاجم فيها؟ العصابة. Nous sommes de plus en plus préoccupés par la situation en Algérie, où les droits à la liberté d'opinion et d'expression, à la réunion pacifique et à la participation aux affaires publiques continuent d'être attaqués. يزيد يقول لك depuis la reprise des manifestations dans les rues d'Algérie, d'Algérie, le 13 février 2021, après un an de manifestations organisées en ligne par le mouvement Hirak en raison de la pandémie du Covid-19, nous avons reçu des informations soutenues faisant état d'une force inutile et disproportionnée contre des manifestants pacifiques ainsi que de poursuites des arrestations. يقول لك منذ استئناف المظاهرات في شوارع الجزائر سنة بعد ما تنظمت على مستوى مواقع التواصل اونلاين، يعني على الشبكات العنكبوتية بسبب جائحة كوفيد 19. يقول لك يعني منذ استئناف هذه المظاهرات وصلتنا معلومات صحيحة تقول باللي كاين استعمال القوة غير ضروري، une force inutile et disproportionnée، وماهيش في مستوى الشيء اللي استعملت فيه هذه القوة هذه ضد متظاهرين سلميين وكذلك مواصلة التوقيفات. قلت 4 مرات à 4 reprises en avril et en mai, des marches étudiantes ont été empêchées. Les autorités ont continué de bloquer l'accès aux points de rencontre pour les manifestations. Des centaines de manifestants ou toute personne soupçonnée par les forces de sécurité d'être un manifestant sont arrêtés arbitrairement. Certains manifestants auraient été arrêtés puis relâchés après avoir été contraints de signer un document promettant de cesser de participer aux manifestations. قلت 4 مرات سجلنا في أفريل وماي أنه مسيرات الطلبة منعت، وأن السلطات بقات
تغلق في المنافذ لنقاط الالتقاء للمتظاهرين. مئات المتظاهرين وكل شخص يشتبه فيه من طرف قوى الأمن أنه متظاهر يتم توقيفه. وبعض المتظاهرين اللي وقفوهم ومن بعد طلقوهم حتموا عليهم إمضاء وثيقة يتعهدوا فيها باللي ما يزيدوش يشاركوا في المظاهرات. تواصل هذا الوثيقة. Actuellement, environ 70 personnes seraient toujours détenues pour avoir exercé leurs droits humains légitimes. Certains d'entre eux purgent de longues peines, tandis que d'autres sont en détention provisoire. De nouvelles allégations de violence physique et sexuelle en détention ont également fait surface ces derniers jours. قل لك منذ شهرين الآخرين في الشهرين الآخرين هذو، لا قبل ما نوصل هذه، يقول لك حاليا تقريبا 70 شخص راهم معتقلين بسبب ممارستهم لحقهم الإنساني الشرعي، والبعض منهم تم الحكم عليهم بمدة طويلة، وآخرين راهم في الحبس الاحتياطي. ادعاءات جديدة جاتنا تخص التعنيف الجسدي والجنسي أثناء التوقيف، وهذو ظهروا هذه الأيام الأخيرة. يا الناس ماهيش غافلة يا سي تبون وصحافة بودور وسمعتوا اللي تقولوا ما كانش مشاكل. ليك يقول لك au cours des 2 derniers mois, des militants, des défenseurs des droits humains, des étudiants, des journalistes, des blogueurs et des citoyens ordinaires exprimant pacifiquement leur dissidence ont continué d'être poursuivis au pénal. Les militants du Hirak continuent d'être poursuivis sur la base des lois trop larges, même après l'annonce d'une grâce présidentielle en février dernier. يقول لك خلال الشهرين هذو اللي فاتوا مناضلين ومدافعين عن حقوق الإنسان وطلبة وصحفيين ومستعملين وسائل التواصل الاجتماعي دي بلوجر ومواطنين عاديين يعبروا سلميا عن رفضهم للسياسة تاع العصابة، يعني ils expriment pacifiquement leur dissidence، مازال يتابعوا فيهم في الجنائي في المحاكم الجنائية. مناظرين الحراك مازال يتابعوا فيهم على أساس قوانين اللي ما بقاتش عندها حق يعني تكون موجودة، يعني مواسعة طالقينها هكذاك. يقول لك حتى بعد الإعلان عن عفو رئاسي في فبراير الأخير، وهذاك الإعلان الرئاسي هذاك اللي جاء نتيجة الضغط على العصابة. هنا يقول لك nous exhortons les autorités algériennes à cesser d'utiliser la violence pour disperser des manifestations pacifiques et à mettre fin aux arrestations arbitraires et à la détention d'individus pour avoir exercé leur droit à la liberté d'opinion, d'expression et de réunion pacifique. Nous appelons également les autorités algériennes à remplir la grâce présidentielle accordée aux personnes participant au mouvement Hirak et à cesser toute forme de harcèlement et d'intimidation à leur encontre. نطلبوا من السلطات الجزائرية باش توقف العنف لتفريق المتظاهرين
السلميين وتوضع حد للتوقيفات التعسفية ولاعتقالات الأشخاص اللي مارسوا حقهم في حرية التعبير وحرية الرأي وحرية التجمع السلمي. ونطلب من السلطات الجزائرية باش تطبق العفو الرئاسي اللي يعني داروه في صالح بعض الناس من حركة الحراك، ويوقفوا كل إشكال الهرسلة والتخويف ضدهم. الناس اللي عطاهم عفو رئاسي تحت الضغط قال يلزم يوقفوا ثاني عليهم الهرسلة اللي يضل ضايق فيهم ملاحقات وكذا منا وتخويفات وتهديدات، لازم تحبسها. يزيد يقولك nous réitérons notre appel aux autorités pour qu'elles mènent des enquêtes rapides, impartiales et efficaces sur toutes les allégations de violation des droits de l'homme, qu'elles tiennent responsables les responsables et qu'elles veillent à ce que les victimes aient accès à réparation. قال لك نجدد طلبنا للسلطات الجزائرية باش تقوم بتحريات سريعة وحيادية وناجعة فيما يخص كل الادعاءات المتعلقة بانتهاك حقوق الإنسان، وأن تحمل المسؤولية لكل المسؤولين على هذه الانتهاكات، وأنها تحرص على إعطاء الضحايا حقوقهم وإعادة الاعتبار لهذا الناس هذوما. يقول لك كذلك ils ajoutent nous exhortons également les autorités à revoir le code pénal et d'autres lois répressives, notamment la loi 1206 sur les associations et la loi 91-19 sur les réunions publiques et les manifestations afin de les mettre en conformité avec le pacte international des droits civils et politiques et la charte africaine des droits de l'homme et des peuples qui ont toutes deux été ratifiées par l'Algérie. يقول لك نطلب من السلطات الجزائرية أنها تعدل قانون الجنايات والقوانين التعسفية، خاصة قانون 1206 المتعلق بالجمعيات، والقانون 91-19 المتعلق بالتجمعات العمومية والمظاهرات. وهذا لابد من وضع هذه القوانين في مستوى القانون الدولي والحقوق المدنية والسياسية الميثاق الإفريقي لحقوق الإنسان والشعوب اللي نضاتها الجزائر. إذن من هنا فصاعدا عصابة لي فوايو لازم تخمم دو فوا قبل ما تخرج البوالسة الرخاصة اللي ياكلوا خبز الذل، وهذوك البوليسية اللي حكمناهم في التصاور ذاك بوشاقور تاع موزايا وجو صحابو يلزم يتقدموا للعدالة. وجماعة عنتر اللي عذبوا وليد نقيش واللي عذبوا شاب آخر في الجنوب الغربي لازم يتقدموا للعدالة، وإلا لي فوايو يعاملوهم شغل دي فوايو. 3 دول في العالم اللي فيها انتهاكات حقوق الإنسان: برمانيا من طرف النظام، فلسطين من طرف سلطة الاحتلال الصهيوني، والجزائر من طرف عصابة دي فوايو. فوالا. الور بيان وزارة الداخلية اللي يقول لك لازم نديرو تسبيقة طرد تسريح والشعارات اللي ترفدوها ودار في كل الزيت. شتو كاش طيحوا برواحكم، طيحوا برواحكم.
دينكم عمركم ما كانت عندكم قيمة، وما خليتوش في الجزائر دولة، كسرتوا الدولة، تخرجوا بعيد ما تقدروش تطبقوا. هاي ديجا اليوم الثلاثاء البارسة يحبسوا يباراليزيو، وإن شاء الله حراك الطلبة يمر بسلام، وهذا نصر كبير للحراك. هنيئا للجزائر، هنيئا للشعب الجزائري، هنيئا لنخبة الشعب الجزائري المتمثلة في الحراك، في هاد الناس اللي يخرجوا للحراك كل جمعة وكل ثلاثاء. هنيئا لنا جميعا، ربي يوفق الشعب الجزائري، وربي يقدر الخير لبلادنا، ويعجل برحيل العصابة هذه اللي راهي يزيدوا يزيروا فيها ويصنفوا. الحراك من تحت الجزائر والأمم المتحدة من فوق، ويتخنق تخنق العصابة هذه وتجيف، يجب يجيفوها. هذا الله يقدر الخير لبلادنا. الصحة فطوركم وصحة سحوركم، والسلام عليكم ورحمة الله. خلينا السيفيليزاسيون تاع الكراجات هذيك طوروا خليتونا غير في التربه.